بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت يا سامع الدعاء. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا دائم البقاء. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا عالم الغيوب. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا غافر الذنوب. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا منزل الغياث. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت على الحزن والدماث. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا خالق البروج. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت مع الليل ذي الولوج. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا خالق الصباح. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا مرسل الرياح. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا مرسي الرواسخ. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت في أرضه السوانخ. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا عالم الغيوب. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا غافر الذنوب. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا خالق البروج. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت مع الليل ذي الولوج. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا فاطر السماء. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا واسع العطاء. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا ساتر العيوب. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا كاشف الكروب. اللهم يا من هو يكفي عن جميع
رفيع خلقه يا أحد يا من لا آخر له إن قطع الرجاء إلا منك وغابت الآمال إلا فيك وسدت الطرائق إلا عليك يا غياث المستغيثين أغثني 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 سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت يا سامع الدعاء سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا دائم البقاء سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا عالم الغيوب سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا غافر الذنوب سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا منزل الغياث سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت على الحزن والدماث سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا خالق البروج سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت مع الليل ذي الولوج سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا خالق الصباح سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا مرسل الرياح سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا مرسي الرواسخ سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت في أرضه السوانخ سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا عالم الغيوب سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا غافر الذنوب سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا خالق البروج سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت مع الليل ذي الولوج سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا فاطر السماء. سبحانك أنت الله لا
واسع العطاء. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا ساتر العيوب. سبحانك أنت الله لا إله إلا أنت ويا كاشف الكروب. اللهم يا من هو يكتفي عن جميع خلقه، يا أحد يا من لا آخر له، انقطع الرجاء إلا منك، وغابت الآمال إلا فيك، وسدت الطرائق إلا عليك. يا غياث المستغيثين أغثني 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 أغثني